السلام عليكم ومرحبا بكم ايها الاخوان والاخوات في قناتكم Maths et Info. في هذا الفيديو غنهضر على باك حر وبالضبط الملف. الا كنتي اول مرة غادي دير bac libre، هذا الفيديو راه كيصلح لك. كنتي déjà دفعتي وما عقلتيش، هذا الفيديو غادي يصلح لك. ولا عندك اي سؤال على الملف غادي نجاوب عليه في هذا الفيديو على بركة الله. الاخوان، هذا الملف كتمشي كتشريه في المكتبه، ممكن تلقاه عند مول الحانوت على حسب. المهم المكتبة راه عنده، غتمشي عنده، اي مكتبه قريبه لك في المدينة ديالك، ال secteur ولا فين كاين، قول لي بغيت الملف ديال باك حر، غادي يعطيك هذا. مزيان. دابا باش نقول لكم، فيه deux pages اللي كيتعمروا، كاين هاد la page وكاينه الصفحة الاخرى اللي هي la page الثانية. دابا نوريكم هاد البلايص اللي غادي ندور عليهم كاملين هادو. انت اللي كتعمر هاد البلاصة ايها الاخ او الاخت، انت اللي كتعمر هاد البلاصه، انت اللي كتعمر هاد البلاصة. هنا كدير فيه الصورة ديالك، كتلصقها تما، كتعمر هنا الاكاديميه، الجهويه، النيابه، غيرها من الامور كتعمر هنا. هذا ما تعمروش، خليه. رقم بطاقة التعريف الوطنية راه عندك، الاسم الشخصي داكشي ذكر انثى، الجنسيه، هادشي باين، تاريخ الميلاد، مكان الميلاد، الوالد ديالك، العنوان. ثم هنا الشعبه، اللغة الاجنبيه، حيت دابا مشيت غير هادي دغيا جوجل، مشيت زيد هادي باش نعطيكم، باش ما نعطيكم ولا شي حاجه. كاين بزاف ديال الاخوة والاخوات كيسولوا، داكشي علاش دغيا زيد هادي. هنا اللغة الاجنبية الاولى اللي هي اللغة الفرنسيه، اللغة الانجليزية على حسب البلاصة فاش كاين اللي تيدير اللغة الاسبانيه، كاين اللي كيدير اللغة الانجليزيه، انت على حسب. ثم كدير التوقيع ديالك هنايا، هنا كتوقع فيه، كدير فيه التوقيع ديالك، صافي. هادو باين. رقم التاجيل الاخوان، غير بالنسبة مثلا شي واحد مثلا عنده باه مثلا متقاعد ولا خدام في التعليم ولا سميتو، كتكون عنده، ولا موظف ولا كتكون عنده داك رقم التأجير ولا المعاش. المهم هذه تقدر تخليها فقط، هذه راه غير مثلا لوالديك. مثلا شي واحد كتلقى دابا مثلا با خدام استاذ، استاذ عنده رقم التأجير مثلا او لا المعاش ولا المتقاعد مثلا، او المهم رقم التأجير خاص بالوالد ديالك ولا الاب ديالك. هذه راه كيديروها بزاف بالنسبة للتلاميذ. هنا رقم الهاتف ديالك، صافي. هادشي ديالك انت، انت اللي كتعمر هادشي باين، تاريخ الميلاد، مكان الميلاد، داكشي اللي عندك في la carte nationale اللي كدير هنا، ما ديرش حاجه، داكشي اللي كان عندك في la carte nationale. كتمنى ان هادشي باين. دابا هادو هما اللي غتعمر نتايا، صافي. كتشد الملف ديالك كتعمر هادو. ملي كتعمرو اشنو كدير؟ كتعمرو في داركم ولا فين ما عجبك، كتمشي للمقاطعه اللي تابع نتايا. المقاطعة هما تيعمرو هنايا، راه غير هذيك ما زيتاش مزيانه، هادي ما زيتاش مزيانه، راه وقت ما شديها راه غتلقى فيها هادشي. هاد البلاصة راه غير كاين شي بلايص هنا بحال مثلا هنا ما باينش مزيان. المهم الاخوان، غير تنوضح لكم، راه خديت هاد الصورة دغيا من جوجل وحطيتها لكم هنايا غير باش كلشي باش يفهموا، صافي، باش كلشي يستافد. المهم هادشي باين. هادي كتعمر في المقاطعه، كتعمر في المقاطعه. دابا هنايا باش نقول لكم شنو كاين بالنسبة لهادي باش كلشي يفهم، باش حيت الاخوان الاخوات كيكون عندهم اسئلة في هذا الموضوع. دابا انت نقول لكم شنو كاين. دابا انت مثلا انت واحد المقاطعه، البلاصة فاش تجيتي، هذوك يقدر يطلبوا منك عقود الازدياد، يقدر يطلبوا منك غير الحالة المدنيه، صافي. يقدر يطلبوا منك عقود الازدياد، يقدر يطلبوا منك غير الحالة المدنية فقط. المهم انت شوف ديك الساعات كتمشي للمقاطعه كتسولهم، هما تيقول لك شنو كاين، اما تجيب عقود الازدياد اما تجيب حاله المدنيه. كتمنى ان هذه الفكرة واضحه. كتعطيه لهم هذا، كتجيه دغيا تيعمروا لك في المقاطعه. الا ما كاينش الزحام دغيا كتعمر لك، كتمشي لتما راه دغيا كتعمر لك، 10 دقائق، ربع ساعة ولا على حساب. الا ما كاينش الزحام راه 5 دقائق ولا 10 دقائق، راه دغيا دغيا تيكملوا لك، صافي. الاخوان، هذا في المقاطعه، هاد البلاصة اللي سطرت عليها. donc هاد la page هي تعمرات. دابا la page الثانية هنا ما كتوصلوش، هنا ما كتعمر والو، هنا ما كتعمروش. هادي فين كتجي هاد البلاصه، هاد البلاصه. donc انا قلت لكم الاخوان، دابا هنايا هنا ما غاديش تتعمر. فين غيتعمر؟ هنا. في شكون اللي غادي يعمر لك هنا؟ غادي يعمر لك المؤسسة فاش قريتي اخر مره. هنا كيكونوا اسئلة غادي نجاوب عليهم دابا. اخوان، مثلا انت خديتي الباك ديالك، المؤسسة فاش خديتي الباك هي لاش غتجي هادي، هما تيعمروها. مثلا قريتي التاسعة كامله، فين غتجي هذا؟ غتجي البلاصة فاش قريتي التاسعه، المؤسسة فاش قريتي التاسعة كامله، ملي كملتيها، نجحتي ما نجحتي. قريتي جذع مشترك، البلاصة فاش قريتي جذع مشترك وخرجتي. فين غتمشي؟ غتجي المؤسسة فاش قريتي جهة مشترك، قريتي اولى باك، يعني المؤسسة فاش قريتي اخر مره قبل ما تخرج. الا خديتي الباك، المؤسسة فاش خديتي الباك. دوبلتي في الباك، ما نجحتي ولا هذا، كتمشي للبلاصه فاش قريتي اخر مره، كتديها ليهم، صافي، كتقول لهم شنو كاين. هما راه عارفين، تيعمروها لك، تيعمروا لك هذه البلاصه. يقدر يقول لك على حساب واش كاين الموجود ولا ما كاينش، على حساب هما راه تمشي عندهم، تيقول لك شنو كاين، غتدي لهم. حتى هما دغيا، غير على حساب واش لقيتي هذا ولا ما لقيتيش، ولا كاين، ياك ما كاين الزحام، ياك ما كاين، دغيا يقدر تدفعوا واحد الساعة يقول لك رجع، يقدر تدفعوا في الصباح يقول لك حتى العشيه، على حساب. ثاني يقدر يقول لك حتى يجي المدير ولا بحال هكا. المهم الا مثلا ما مساليش المدير ولا عنده اغراض ولا كان الدواسه بزاف كثر، دغيا راه تيعمر هذاك وتيسني المدير، صافي. هادشي اللي تيكون هنا، صافي، هادشي اللي كاين في هذا الملف، صافي، هادشي اللي كاين. الملف كتعمر، هاني قلت لكم ايها الاخوة والاخوات الملف كيفاش كيتعمر فقط. دابا هذا الفيديو هضرت لكم على الملف فقط، من بعد نهضر لكم على الوثائق. كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.